قصتنا اليوم بعنوان حورية البحر. كانت حورية صغيرة تعيش في البحر، وكانت تحب سكان البر، ولكنها تخاف منهم وتتمنى لو كانت مثلهم. في أحد الأيام كانت الحورية قريبة من الشاطئ، وحين رأت أميرا يغرق أسرعت الحورية إلى الأمير وأنقذته، وبقيت قربه على الشاطئ طوال الليل وهي تغني له بصوت ساحر. وحين استيقظ الأمير نظر إلى الحورية فأحبها حبا كبيرا، وتمنى أن تكون زوجته، ولكن الحورية تركته وعادت إلى البحر. أحبت حورية البحر الشاب كثيرا، فذهبت إلى جنية البحر وسألتها إن كان بإمكانها أن تهبها ساقين كسيقان سكان البر. قالت لها الجنية: إذا تحولت إلى فتاة بشرية فلن يعود بإمكانك أن تعودي حورية من جديد. فوافقت الحورية على ذلك. كان الأمير يمضي وقته على الشاطئ محاولا العثور على الحورية صاحبة الصوت الشجي. عادت الحورية إلى الشاطئ وراحت تغني وتغني حتى سمع صوتها الأمير وأسرع لرؤيتها. حين التقى الأمير بالحورية نظر إليها بدهشة، فقد تحولت الحورية إلى فتاة وصارت تمشي مثل البشر. وسرعان ما اصطحب الأمير الحورية الجميلة إلى قصره وتزوج وعاشا معا بسرور وهناء. انتهت قصتنا.